Greetings 12th graders. Let's discuss Act 5 from King Lear by Shakespeare. مرحبا أصدقائي طلبة الصف الثاني عشر، معكم مجددا الأستاذة سمية ظاهر. دعنا نناقش اليوم الفصل الخامس من مسرحية كينج لير، وهو الفصل الأخير. To start King Lear Act 5. When Regan asked Edmund if he was in love with Goneril, he denied it. عندما سألت ريغان إدموند فيما إذا كان يحب جونريل، أنكر ذلك. But just then Goneril and Alpany arrived, and the sisters were immediately jealous of each other. ولكن عندما وصل جونريل وألباني بدأت الأختين على الفور تغاران من بعضهما البعض. Each knew that the other wanted to marry Edmund, and each wanted to make sure that she herself would win him. عرف كل طرف بأن الطرف الآخر يريد الزواج من إدموند. طبعا الطرف الأول ريغان والطرف الثاني جونريل، وكل واحدة منهما تريد التأكد من أنها ستفوز به. As for Edmund, he could not make up his mind which sister to marry. أما بالنسبة لإدموند فهو لم يقرر بعد أي الأخوات سيتزوج. Meanwhile, Edgar, who was still disguised, gave a letter to Alpany. It was the one that Goneril had written to Edmund. وفي الوقت نفسه أعطى إدغار الذي ما زال متخفيا رسالة إلى الدوق الألباني، وكانت هي الرسالة التي كتبتها جونريل لإدموند. So with this, Alpany knew that his own wife had planned to kill him and marry his killer. وبهذا عرف الدوق الألباني أن زوجته كانت تخطط لقتله والزواج بقاتله. يعني عندنا جونريل طلبت من إدموند إنه يقتل زوجها الدوق الألباني عشان تتزوجه. Now it was time for the great battle between the French and English armies. Edgar hid his father for safety under a tree while the battle was being fought. وقد حان الوقت الآن لمعركة عظيمة بين الجيش الفرنسي والإنجليزي. خبأ إدغار والده غلوستر تحت شجرة من أجل سلامته عندما بدأت المعركة. The battle began and the English army under Edmund won. Unfortunately for Lear and Cordelia, they were both captured. بدأت المعركة والجيش الإنجليزي بقيادة إدموند فاز. للأسف لير وكورديليا كانوا قد أسروا. Lear was not afraid of going to prison if he could just be sure of staying with Cordelia. لير لم يكن خائفا من الذهاب للسجن طالما أنه واثق من البقاء مع كورديليا. He tried to make her feel happier by saying, "Come, let's away to prison. We two will sing like birds in the cage." حاول لير أن يشعرها بالسعادة قائلا: تعالي دعينا نذهب إلى السجن، سنغني مثل الطيور في القفص. طبعا هذا الكوت الاقتباس بيجي في الامتحان. Who's the speaker؟ مين اللي حكى لير. Who's addressed؟ مين المخاطب اللي هي كورديليا. When متى. When they were captured لما تم أسرهم. But after they had been taken to prison, Edmund gave one of his soldiers a letter with secret orders to kill them. ولكن بعد أن نقلوا إلى السجن، إدموند أعطى أحد جنوده رسالة فيها أوامر سرية لقتلهم. Alpany understood the danger to Lear and Cordelia, and he asked Edmund to let him look after the two of them. الدوق الألباني الخطر على لير وكورديليا وطلب من إدموند أن يعتني بهما. Edmund said he would let Alpany have them, but not now. He would give them to him the next day, he said. قال إدموند أنه سيسمح لألباني أخذهم، ولكن ليس الآن وإنما في اليوم التالي. Alpany reminded Edmund that he should not talk like this to him, as the young man was not his social equal. ذكر ألباني إدموند بأنه لا ينبغي أن يتحدث معه بهذه الطريقة لأنه لم يكن في مستواه الاجتماعي. The Goneril and Regan began to quarrel about Edmund until Regan suddenly became very ill and collapsed. Goneril had poisoned her. ثم بدأت جونريل وريغان يتشاجران حول إدموند حتى ريغان أصبحت مريضة فجأة وانهارت، وكانت جونريل قد سممتها. At this point, Alpany arrested Edmund for treason.
He decided that Edmund must face a trial by combat. Edgar was the one who offered to fight Edmund and prove he was a traitor. عند هذه النقطة اعتقل ألباني إدموند بتهمة الخيانة، فقد قرر أن إدموند يجب أن يواجه المحاكمة وذلك بالمحاربة إدغار، ولكن إدغار هو الذي عرض أن يقاتل إدموند وإثبات أنه كان خائنا. النقطة هاي إنه ألباني اعتقل إدموند بتهمة الخيانة وكان حيحاكمه، لكن إدغار أخوه أصر إنه يقاتله ويثبت إنه هو خائن قبل ما يقتله. He did this still without telling anyone who he really was. فعل ذلك دون أن يخبر أحدا من يكون في حقيقة الأمر، يعني ما حكى لهم إنه أنا أخو إدموند. The two brothers fought and Edgar won. Edmund fell already close to death and he now finally admitted all his crimes. تقاتل الأخوين وفاز إدغار. سقط إدموند وأصبح على وشك الموت، وفي النهاية اعترف بجميع جرائمه. Then Edgar finally showed who he was, and he went on to explain that their father had just died. It had happened like this after he had found safety for the old man under a tree. He had told him he was the Earl's son. ثم أظهر أخيرا من يكون إدغار، وأخيرا كشف عن هويته، وذهب إلى توضيح أن والدهم قد توفي للتو اللي هو جلوستر، فقد كان قد حدث هذا دون أي شيء بعد أن عثر على مكان آمن للرجل المسن تحت الشجرة. الرجل المسن اللي هو أبو جلوستر، وقال أنه أبلغه أنه كان نجله أي نجل الإيرل. إذا هانا إدغار بيحكي للناس إنه أنا ابن جلوستر الشرعي، وأنا حكيت لوالدي وكشفت عن هويتي لوالدي قبل ما يموت. Then while getting ready for the battle he had asked for his father's blessing, and at that moment the old man had suffered a huge heart attack and died, but he had at least died happily in his son's arms. ثم بينما كان يستعد للمعركة اللي هو إدغار كان قد طلب بركات والده، وعند تلك اللحظة عانى الرجل المسن من صدمة قلبية وتوفي، لكنه على الأقل قد توفي سعيدا بين ذراعي ابنه. When Gonril realized that her husband knew about Edmund and her, she became desperate, ran away and killed herself with a knife in the heart. عندما أدركت جونريل أن زوجها علم بعلاقتها مع إدموند أصبحت يائسة وهربت وقتلت نفسها بسكين في القلب. After a messenger had returned with this shocking news, Albany turned to ask the dying Edmund what he had done with Lear and Cordelia. بعد أن عاد الرسول بالأخبار المروعة، سأل ألباني إدموند الذي كان يحتضر عما فعله بلير وكورديليا. Edmund replied that he had ordered their deaths, but if Edgar ran to castle he might just be in time to save them. أجاب إدموند أنه أمر بقتلهما، ولكن إذا أسرع إدغار إلى القلعة فإنه قد يصل في الوقت المناسب لإنقاذهم. Edgar started to leave for the castle as fast as possible, but he was too late. Cordelia had already been killed a moment later in his arms. بدأ إدغار بمغادرة القلعة على عجل، ولكن بعد فوات الأوان كورديليا قد قتلت بالفعل بعد لحظات بين ذراعي لير. The final sorrow was too great for her father to bear. The old king's heart broke at last and he died. هذا الحزن كان حدثا أكبر من أن يتحمله والدها. تحطم قلب الملك المسكين أخيرا ومات. طبعا الآن بعد ما ماتت كورديليا مات عنا كينج لير. In the end only Kent, Edgar and Albany were left to bury the dead. Gonrel's husband, the Duke of Albany, became the King of England. في النهاية لم يبقى سوى كنت وإدغار وألباني لدفن الموتى، وزوج جونريل الدوق الألباني أصبح ملك إنجلترا.
وبهيك بنكون أنهينا الفصل الخامس من مسرحية كينج لير وهو الفصل الأخير. طبعا خلينا نراجع أهم الأحداث. Let's revise the most important events in this act. Number one, Cordelia was killed. عندنا كورديليا البنت الصغرى ماتت. Okay. Number two, عندنا Gloucester and King Lear died by heart attack. عنا طبعا جلوستر ولير الاثنين ماتوا بسبب نوبة قلبية. اوكي. عنا 3 الحدث الثالث اللي صار اللي هو إدغار كيلد إدموند. الابن الشرعي إدغار قتل إدموند. نمبر 4 عنا البنت الكبيرة جونريل killed herself. جونريل قتلت نفسها بعدما يعني علم زوجها بقصتها مع إدموند. أوكي. بالنهاية at the end بالنهاية 7 أشخاص قتلوا، واللي ضل عنا 3 أشخاص. اللي ضل كنت خادم لير نمبر 1. 2 الدوق الألباني وصار ملك إنجلترا، وعنا 3 إدغار برضو ضل عايش. So these are the most important events in this act. هاي أهم الأحداث اللي صارت في الفصل الأخير الخامس. If you have any questions write them on the comments. إذا عندكم أي أسئلة اكتبوها بالتعليقات. This is a worksheet about Act 5. طبعا عندنا ورقة عمل عن الفصل الخامس. سؤال true or false. Number 2 اللي هو quote. و3 عندنا سؤال complete. طبعا هاي الأسئلة اللي وردت في الامتحانات السابقة، جميع الأسئلة اللي وردت في الامتحانات السابقة. حرفق ورقة العمل هاي في التعليقات، فأرسلوا بعد مشاهدة الفيديو وتحضروا بتحلوا ورقة العمل وبترسلوا لنا إياها عشان نشوف الإجابات الصحيحة والإجابات الخاطئة عندكم ونوضحها. أوكي. If you have any questions write them on the comments. إذا عندكم أي أسئلة أو استفسارات اكتبوها في التعليقات. Goodbye, have a good day, best wishes.